شيء شايف حياتك، بس شايف مرة تطير؟ اي شايفه اكيد. خباثة زينة يعني، يعني الواحد ما يقدر الا يخبث. يعني انا اشتريت هاي اللعبة بس على مود اخبث. يلا بعد احط، لا يلا شوف شلون راح اطير. اوه دي بالهواي. اي المقص المنخل. الله مشهد حلو. يلا راح نشوف لنا غير خباثة ان شاء الله. ايه نروح، ليش لا؟ تفجرت. يا معود، لا يا شو يسموه؟ هلا شو تسوي لك؟ يلا روح، يلا يلا يبقى هيك يبقى. هاي السيارة عقابته وقف قصاص. انا هيك قلت بعد شكو. هاي السيارة طارت وياها يعني على الواهس. يجوز قرايبهم هذولي. هذا اللي معلق هذا دوره بالحياة. الله اي العمارة. اصعد اصعد يلا لك اصعد. لو حبيبي صار كباب شوي بالضبط. من جديد يلا اوكي كباب. ياك شو تضرب انت؟ يلا يلا استمر استمر. اي يلا اي امشي اطلع قبل اطلع قبل. تسكوز ويانا غير. هاي عندك الفيك حركة دائرية استعراض سويت هاي استوني. وين رايحة؟ وين؟ رجعي يلا رجعي. عافية. اي بالضبط استمر. السيف براسي جاء. هي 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 هي. عود تحمست وقلت راح اصعد الحائط مثل شي يسموه، بس تعذيب المهندسين يعني شو نسوي؟ احنا ماكو يمنا تعيين، ليش انتوا عندكم تعيين؟ ايش معنى عود؟ احنا بالعراق ما عندنا تعيين. يلا استعراض جديد. سويت له حذاء من ورا يطير، يعني هاي أمنية كل شاب، يعني مو زين حققت له أمنيته. راسي كبير يعني فكر أكثر. الغزالة شوف شلون راح أكبر الغزالة. نفاخة وطارت.